يا جليل يا الله، يا جبار يا الله، يا جليل يا الله، يا غفار يا الله، يا جليل يا الله، يا رزاق يا الله، يا جليل يا الله، يا الله يا الله، يا جليل يا الله، يا رحمن يا الله، يا جليل يا الله، يا رحيم يا الله، يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا جليل يا الله، يا خالق يا الله، يا مالك يا الله، يا رازق يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حفيظ الله، يا جبار الله، يا غفار يا الله، يا رحيم يا قوي، يا عزيز يا عزيز، يا رحمن يا رحيم، يا كريم يا خالق، يا مالك يا رازق، يا سميع يا سميع، يا بصير يا حفيظ، يا الله يا رحمن، يا رحيم يا كريم، يا خالق يا مالك، يا رازق يا رحيم، يا ستار يا وهاب، يا رزاق يا رحيم، يا فتاح يا عليم، يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، والحمد لله، والحمد لله، والحمد لله، والحمد لله، والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، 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 ولله الحمد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.